لكم واحد من اجمل موديلات القفطان المغربي للعروسه لسنه 2000. هذه واحد الجليلبه حتى هي بالزواق، ما شاء الله تبارك الله. هذا الخدمة ديالو كتجي ثقيلة شويش، الثمن ديالو طالع شوية تبارك الله. ها انتم بقاو معنا نشوفوا تبارك الله. اللبسه اللي هي مخدومة بالزواق ديال المعلم باليد. هذه واحد الجلابه مخدومة بالزواق ديال المعلم، deux pièces، جلابه بالقميص. ها هي فين هي الاخوان، عندها الزواق في الكتيفات والقميص حتى هو نيت بالزواق. جلابه تبارك الله ما شاء الله. ها انتم الاخوان.